السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الدرس سوف نرى لا فيتاس موين، السرعة المتوسطة. هذا الدرس موجه إلى تلامذة ثالثة إعدادي خيار فرنسية. سوف نرى من خلاله la définition de la vitesse moyenne، تعريف السرعة المتوسطة. On va prendre un exercice. La nature des mouvements، طبيعة الحركة. Mouvement uniforme، حركة منتظمة. Mouvement accéléré، حركة متسارعة. Mouvement retardé ou ralenti، حركة متباطئة. Les dangers de la vitesse، أخطار السرعة. La distance d'arrêt، مسافة التوقف. La sécurité routière، السلامة الطرقية. On commence par la vitesse moyenne. La vitesse moyenne Vm est le cotin de la distance d parcourue par la durée t mise pour parcourir cette distance. أن السرعة المتوسطة التي نرمز لها ب Vm وهي خارج المسافة المقطوعة d على المدة الزمنية المستغرقة t. Il s'exprime par la relation suivante: Vm égale d sur t, avec d la distance parcourue en mètres, t le temps de trajet en secondes, Vm la vitesse moyenne exprimée en mètres par seconde. المتر على الثانية فهي الوحدة العالمية لقياس السرعة. Remarque: l'unité de vitesse la plus couramment utilisée est le kilomètre par heure. أن وحدة السرعة الأكثر استعمالا هي كيلومتر على الساعة. أنت نرى العلاقة بين الكيلومتر على الساعة والمتر على الثانية. Avec 1 km par heure égale 1 sur 3,6 mètres par seconde, ou 1 mètre par seconde égale 3,6 km par heure. بمعنى إذا كانت عندنا السرعة بالمتر على الثانية وبغينا نحولها إلى الكيلومتر على الساعة غادي نضربو في 3.6. ولا كانت عندنا بالكيلومتر على الساعة وبغينا نحولها إلى المتر على الثانية غادي نقسمو على 3.6. La vitesse instantanée هي la vitesse des mobiles à un moment donné. السرعة اللحظية هي سرعة الجسم المتحرك عند لحظة معينة. إذا عندنا السرعة المتوسطة والسرعة اللحظية. السرعة المتوسطة هي خارج المسافة المقطوعة على المدة الزمنية. أما السرعة اللحظية هي سرعة الجسم عند لحظة معينة. مثلا السرعة التي يشير إليها عداد السيارة فهي سرعة لحظية لأنها تكون عند لحظة معينة. كذلك السرعة التي يقيسها الرادار فهي سرعة لحظية. Exercice: Ahmed a parcouru 252 km en 3h30 minutes. Quelle est sa vitesse moyenne en km par heure et en mètres par seconde? أحمد قطع مسافة 252 كيلومتر في ظرف 3 ساعات و30 دقيقة. ما هي سرعته المتوسطة بالكيلومتر على الساعة وبالمتر على الثانية؟ Réponse: on a t égale 3h30 minutes. فلاحظوا على المدة الزمنية أنها فيها وحدتان، ساعة والدقيقة. إذا خاص تكون عندنا وحدة موحدة. بما أن المسافة فهي بالكيلومتر، إذا المدة الزمنية خاصها تكون بالساعة باش نحسبوا السرعة بكيلومتر على الساعة. إذا خاصنا نحولوا 30 دقيقة إلى ساعة. كنعرفوا أن ساعة فهي 60 دقيقة. إذا 30 مينوت هي نصف ساعة، 0.5 heure. 0.5 زائد 3 هي 3.5 heure. Et d égale 252 km. On sait que Vm égale d sur t. Application numérique: 252 sur 3,5 ça fait 72 km par heure. الآن السرعة عندنا بالكيلومتر على الساعة. إذا بغينا نحولوها إلى المتر على الثانية مباشرة غادي نقسمو على 3.6. La vitesse moyenne en mètres par seconde est Vm égale 72 divisé par 3,6 ça fait 20 mètres par seconde. La nature des mouvements، طبيعة الحركة. La nature des mouvements d'un mobile varie selon la vitesse et les distances parcourues pendant des durées égales.
أن طبيعة الحركة ديال الجسم المتحرك فهي تتغير حسب السرعة والمسافات المقطوعة خلال نفس المدة الزمنية. غادي نشوفو لو موفمون ان effort، الحركة المنتظمة. سنأخذ هذا التسجيل، فهو تسجيل لسيارة في حالة حركة. فقط كملاحظة أن هذا التسجيل نحصل عليه عن طريق لا كرونوفوتوغرافي، التصوير المتعاقب أو التصوير المتتالي، بحيث نضبط آلة التصوير على مدة زمنية معينة. عند مرور هذه المدة آلة التصوير تأخذ صورة، وفي الأخير نحصل على هذا التسجيل الذي من خلاله كندرس حركة الجسم المتحرك. في هذه الحالة المدة الزمنية بين صورتين متتاليتين هي 5 ثواني، بمعنى أن المدة ما بين A و B هي 5 ثواني، ما بين B و C هي 5 ثواني، ما بين C و D 5 ثواني. إذن سنقارن المسافات المقطوعة والسرعة. الآن المسافة AB، يعني بين موضعين متتاليين، المسافة AB هي 40 متر. BC هي 80 ناقص 40 هي 40 متر. CD هي 120 ناقص 80 هي 40 متر. DE 160 ناقص 120 هي 40 متر. إذن كنلاحظوا أن la voiture parcourt la même distance D pendant des durées égales، أن السيارة كتقطع مسافات متساوية خلال نفس المدة الزمنية. الآن نشوفوا السرعة، فالسرعة كنحصلوا عليها عن طريق قسمة المسافة على المدة الزمنية. الآن 40 على 5 هي 8. كنلاحظوا أن المسافة أن السرعة فهي ثابتة. La vitesse est constante au cours du temps، بما أن المسافات المقطوعة خلال نفس المدد الزمنية متساوية والسرعة ثابتة، في هذه الحالة كتكون عندنا الحركة منتظمة. لو موفمون اي يونيفورم. الآن نشوفو موفمون اكسيليري، حركة متسارعة. يعني دائما نقارن المسافات المقطوعة والسرعة. إذا كنشوفو AB هي 16 متر، BC 32 متر، CD 56 متر. كنلاحظوا أن la voiture parcourt des distances de plus en plus grandes pendant des durées égales، أن المسافات المقطوعة من طرف السيارة فهي تتزايد. الآن نشوفوا لا فيتيس، عندنا 3.2 6.4 11.2. كنلاحظوا أن لا فيتيس augmente au cours du temps، أن السرعة فهي تتزايد. في هذه الحالة كنقولوا أن حركة السيارة فهي حركة متسارعة، موفمون اكسيليري. علاش؟ لأن المسافات المقطوعة خلال نفس المدة الزمنية تتزايد والسرعة أيضا تتزايد. الآن نشوفوا موفمون روتاردي أو رالونتي، الحركة المتباطئة. إذا كما قلت أننا نقارن المسافات والسرعة. المسافة AB هي 60 متر، BC 40 متر، CD 20 متر، DE 12 متر. كنلاحظوا أن la voiture parcourt des distances de plus en plus petites pendant des durées égales، أن المسافات المقطوعة من طرف السيارة فهي تتناقص. شوفوا لا فيتيس، في الأول عندنا 12 متر بار سكوند، ثم 8 متر بار سكوند، 4 متر بار سكوند، 2.4 متر بار سكوند. أن لا فيتيس ديميني أو كور دو طون. في هذه الحالة كنقولوا أن حركة السيارة فهي حركة متباطئة، موفمون روتاردي. علاش؟ لأن المسافات المقطوعة خلال نفس المدة الزمنية تتناقص والسرعة أيضا تتناقص. Les dangers de la vitesse. اختار السرعة. Parmi les causes principales des accidents de la route, l'excès de vitesse. أن من بين الأسباب الرئيسية لحوادث السير الإفراط في السرعة. Les dangers de la vitesse sont dus au manque de contrôle du conducteur sur la distance d'arrêt de sa voiture lors du freinage. أن اختار السرعة تكمن في عدم قدرة السائق في التحكم في مسافة التوقف. La distance d'arrêt. الآن غادي نشوفوا ما المقصود بمسافة التوقف. لدينا سيارة تسير على الطريق وبداخلها سائق بطبيعة الحال. فجأة سوف يظهر
هذا الحيوان أي خطر. السائق سوف يقوم بردة الفعل. في هذه الحالة ردة الفعل هي الضغط على الفرامل. إذن في هذه اللحظة غادي يضغط على الفرامل، ولكن للضغط على الفرامل فالسائق يحتاج مدة زمنية. إذن ما بين لحظة رؤية الخطر ولحظة الضغط على الفرامل فالسائق يستغرق مدة زمنية للضغط على الفرامل. هذه المدة تسمى بمدة رد الفعل le temps de réaction. خلال هذه المدة السيارة تقطع مسافة تسمى ب la distance de réaction كرمزها ب dr مسافة رد الفعل. La distance de réaction est la distance parcourue pendant le temps de réaction TR entre l'instant où le conducteur voit le danger et celui où il commence à freiner. أن مسافة رد الفعل هي المسافة بين لحظة رؤية الخطر ولحظة الضغط على الفرامل. كذلك كنقدروا نحسبوا مسافة رد الفعل بهذه العلاقة dr تساوي v fois tr إذا كنحتاجوها في التمارين. La distance de réaction dépend du temps de la réaction. Le temps de réaction augmente avec la fatigue, l'alcool, la prise de la drogue ou la prise de certains médicaments. أن مسافة رد الفعل فهي كتعلق بمدة رد الفعل، ومدة رد الفعل كتزاد عندما يكون الشخص متعب أو قد تناول كحول أو مخدرات أو بعض الأدوية التي تؤثر على التركيز. أما إذا كان الشخص في حالة عادية فمدة رد الفعل فهي تقدر في ثانية واحدة. الآن السائق ضغط على الفرامل، هل السيارة سوف تتوقف؟ بطبيعة الحال لا. إذن فالسيارة غادي تقطع مسافة عاد توقف. إذن هذه المسافة اللي غتقطع كتسمى لا ديستانس دو فريناج DF مسافة الفرملة أو مسافة الكبح. شنو هي لا ديستانس دو فريناج؟ La distance de freinage est la distance parcourue depuis le début du freinage jusqu'à l'arrêt du véhicule. أن مسافة الكبح هي المسافة بين لحظة الضغط على الفرامل ولحظة التوقف النهائي للعربة. La distance de freinage dépend de l'état de pneus, de la route, des temps pluvieux, route mouillée glissante et surtout de la vitesse. أن مسافة الفرملة فهي تتعلق بحالة العجلات وكذلك بحالة الفرامل وبحالة الطريق. إذا كان الطريق مبللة فغتكون عندنا انزلاقات، وكذلك بالسرعة. كلما كانت السرعة كبيرة كلما كانت مسافة الفرملة كبيرة. الآن نشوفوا مسافة التوقف la distance d'arrêt كرمزها بالDA، وهي المسافة بين لحظة رؤية الخطر ولحظة التوقف النهائي. La distance d'arrêt est la distance parcourue par le véhicule entre le moment où le conducteur voit le danger et le moment où le véhicule s'arrête. وكذلك كتساوي la somme ديال la distance de réaction et la distance de freinage، يعني مجموع مسافة رد الفعل ومسافة الفرملة. La distance d'arrêt dA est la somme de la distance de réaction dr et de la distance de freinage df avec dA égale dr plus df. الآن سؤال: متى تقع الحادثة؟ إمتى كتوقع حادثة؟ إذا تكلمنا على مسافة التوقف خاصنا نتكلموا إمتى كتوقع الحادثة. فالحادثة تقع عندما تكون مسافة التوقف dA أكبر من المسافة الفاصلة بين السيارة والخطر. في هذه الحالة تقع الحادثة. أما إذا كانت المسافة الفاصلة بين السيارة والخطر أكبر من مسافة التوقف فالسائق يتوقف قبل الاصطدام بالخطر، وفي هذه الحالة يتجنب الحادثة. Sécurité routière السلامة الطرقية. Pour éviter les risques d'accident de la route, le conducteur doit
Respecter les limitations de vitesse ainsi que les panneaux de signalisation. Utiliser le casque de protection, casque en cas de conduite de moto-vélo. Utiliser la ceinture de sécurité. Ne pas utiliser un téléphone portable en conduisant. Surveiller l'état mécanique du véhicule avant de l'utiliser, en particulier les roues et les freins. Évitez de conduire si vous prenez des médicaments et des substances qui affectent la concentration ou qui peuvent provoquer le sommeil. يعني باش نتجنبوا حوادث السير يجب على السائق احترام السرعة المسموح بها وإشارات المرور، استعمال الخوذة بالنسبة لراكبي الدراجات، استعمال حزام السلامة، عدم استعمال الهاتف عند السياقة، مراقبة الحالة الميكانيكية للعربة وخاصة الفرامل والعجلات، عدم السياقة عند تناول أدوية أو مواد تؤثر على التركيز.